أخرس، منه أخرس طلع. انتو كسر ايديك على الخبرية. اشوف وفرحان قوي. جوزته. مين مجوز عن جد؟ بس مين مجوز بس منه in denial، يعني مذكر انه مجوز. هون شو؟ ما حدا مجوز؟ كذابين حاسسكم. او منن هون معكم. مش جايبينهم معكم. او كبينهم بالبحر، شو ما فهمت بس. شو ما حدا مجوز؟ شو؟ ايه بلشوا تشجعوا واحد ورا الثاني، انتم مجوزين؟ عمي ليه عم تبكي؟ روق. وين مرتك؟ لك قد بعد عنا؟ لشو جبتها معك اذا بدك تقعد هالقد بعيد عنا اصلا؟ منيح بعدك بتجيبها معك؟ قد ايه صار لكم ليه؟ شو او مدام؟ شو في؟ قد ايه؟ 30 سنة؟ 30؟ عن جد قد ايه؟ 25؟ يا الله شو 25؟ قد ايه مرقوا كانهم 250 سنة، ما هيك؟ قد ايه؟ بس ليش هالقد؟ انت ثاني مرة حطها على غير طاولة، انت ثاني مرة خليها هي بالكاسة، وتعال انت لحالك، شو جايبه معك؟ ولا كأنكم مع بعض. هي هون بس انتم شو انتم مجوزين؟ انت مجوزة؟ مالك مجوزة؟ مجوز؟ ما بدك تشترك؟ قد ايه صار لك؟ 34؟ 34 34 34، يعني انت تخرجت، فيك تفل انت خلص يعني. حياة اختي كيف تحملت 34؟ بس بدي اعرف كيف تحملت 34 سنة، بس بدي اعرف كيف تحملت. شو؟ ايوب ولا ايوب ولا ايور ولا كيا. الله يخليكم، عن جد كثير حلو الزواج، عن جد شدوا حالكم بعقدة الزواج. بسموه القفص الذهبي، على اساس العصفور هو فات على القفص كثير فرقانه معه اللون. يعني هو مشكلة العصفور باللون، بس حطه بالقفص ايه اذا ذهبي بفوت بجنن، كثير حلو. هي اللون بس المشكلة اللون، كثير حلو الزواج. اخرى شيء، قصدي احلى شيء بالعالم. الرجال والمرأة ولا بخصهم بشيء، هن مخلوقين ما بيشبهوا بعضهم بشيء وعايشين مع بعض بنفس البيت، يا إلي ولا بيشبهوا بعض بشيء. الرجال ما بيقدر يركز الا على فكرة وحدة، المرأة بتفكر ب 17 فكرة مع بعضهم. مثل شرايط الكهرباء المرأة، الرجال بيفكر مثلا يا شغل يا حياة يا اولاد، هي كلها 17. يعني لاحظوا انتم الرجال لما يحكي مع المرأة، بس لخبر النسوان، الرجال عندهم كبسة سحرية. الرجال بس بيسمع اول 30 ثانية من حكيكم، انا من عم لكم وحياة اختي، ما في رجال بيسمع اكثر من 30 ثانية، بيسمعكم اول شيء بعدين بيكبس كبسة، عنده كبسة بيسمعكم هيك. كيف الفيديو لما يقرب؟ كل الرجال هيك، ما تفكروا انه بيسمع اكثر من 30 ثانية، بيعطيك 30 ثانية، اذا اعطاك 30 ثانية ما وصلتي له المعنى انتهيتي، ما بيسمع شيء بعدين، خلص خلصت. شو حلو الزواج، شوفوا ظهرات المجوزين، شو حلوين. المجوزين، ال couple المجوز ما بيظهر الا مع couple مجوز ثاني، ما بيظهر مع couple اعزب، بينقهر. لانه ما في يشوف ناس مبسوطين اكثر منه، بده ناس زعلانين قده قده. المجوز بده يظهر مع واحد زعلان، ما بيقدر مع واحد مبسوط، بده يحس حاله، انتبهوا بصيروا يزايدوا مع بعضهم بالزعل. يعني انا ما بس بتظهر مع وحده مجوزه، بتصير تقول لها نحن انا امبارح حرام لل4 الصبح ابني ما نيمنا، ما بتقول لها نحن ل6 الصبح. بتقول لها بس نحن حرام 40، ما بتقول لها 42 علقنا مصر، يلا ولي شو مفكرة حالك؟ انت شو انت زعلانة اكثر منا؟ والغيرة، يقبرني الله هنيك ببلشوا يغاروا عليك، قال مين مرته بتغار عليه؟ مين اشترك؟ انت بتغار عليه؟ عشو؟ قصدي انه قصدي بجنن، الله يخليك اياه، بس انه ما انه يعني ما بعتقد حدا بده اياه، ماني حاسس. عم بمزح، بجنن والله بجنن، بالليل بجنن. بالعقل بالعقل لا بتعقد وبتجنن، ما قصدي شيء والله. مين عن جد مرته بتغار عليه مزبوط؟ لك شو مرتك بتغار عليك؟ صار لك 30 سنة معها، انت for granted معلم. انت for granted، 30 سنة صار معك بعدها بتغار عليك؟ وحياة اختي ما مصدقة تبعتك، انا عم بقول لك. ايه؟ مين دكتور؟ وين مرته؟ وين؟ وراه؟ انت مرته ولا الحرس؟ شو؟ هي.